السلام عليكم متابعي الكرام، حياكم الله. اليوم الدراوي للعالم الكرم العراقي شلون يصير. شوف هسه انا حاليا على طريق حسين، هاي طريق حسين كان قبل ساعة ونص ساعة كانت فيه الاف الزائرين تمر من هنا. هسه الساعة تقريبا بالسبعه، 6:45، يعني اذن الاذان، يعني كما تلاحظون ما بي ولا زاير. يعني شوف الكرم العراقي، يعني شوف انا شفت الناس تتزاحم وتتزاخم على الزائرين. يعني شوف هسه الشارع فرق، ليش؟ الناس تعارك او تبيتهم يمهم. سبحان الله متابعي الاعزاء، طبعا هذا الكرم العراقي يعني ماكو مثله. شوف شوف شوف، يعني الشوارع الان فارغة، اغلب الزائرين تم دخولهم المنازل، والناس تتسابق على خدمة الزوار. هنيئا لكم على الخدمة، هنيئا لكم على هذا الكرم. هذا الكرم رد اخواني وصل العالم كله. هذا طريق يا حسين كان مكتظ بالزائرين قبل دقائق، والان طريق يا حسين يفرق كما تلاحظون. هذا اللي يدل على الكرم العراقي. هذا هنا مكان اخوان في محافظة بابل، مدخل محافظة بابل. ها شوفوا، هنيئا لكم على الكرم اخوان.